في لحظة واحدة فقط ممكن مدينة كاملة تختفي من الوجود. مش زلزال، مش بركان، مش حرب تقليدية، لكن قرار بيتاخد في غرفة مغلقة. في 6 أغسطس 1945 الساعة 8:15 صباحاً، مدينة هيروشيما كانت بتعيش يوم عادي جداً. ناس بتفتح محلات، لأطفال في المدارس، حركة طبيعية جداً. ولا حد فيهم كان متخيل إن الثواني الجاية مش هتغير مدينة، لكن هتغير مستقبل البشرية بالكامل. فجأة وميض أبيض غطى السماء. مش ضوء عادي، ده كان إطلاق طاقة في لحظة واحدة أقوى من أي حاجة البشر شافوها. في أقل من ثانية درجة الحرارة وصلت لأكثر من 3000 درجة مئوية. الناس القريبين من مركز الانفجار اختفوا تماماً. لا جثث، لا بقايا، مجرد ظلال محفورة في الأرض والجدران. المباني انهارت كأنها مش موجودة، الزجاج تبخر، المعادن اتشوهت وسيحت. وبعدها بثواني موجة صدمة سرعتها أسرع من الصوت ضربت المدينة بالكامل. وفي دقائق قليلة كل شيء اتحول لرماد. ده كان أول استخدام حقيقي للسلاح النووي في التاريخ. وبعدها ب3 أيام فقط نفس السيناريو تكرر في ناجازاكي. ومن اللحظة دي العالم دخل مرحلة جديدة تماماً. مش حرب بين دول، لكن سباق على امتلاك نهاية العالم. بداية أخطر سباق في التاريخ، الولايات المتحدة كانت أول دولة تمتلك السلاح النووي، لكن الاتحاد السوفيتي ما كانش هيقف يتفرج. عن طريق شبكة تجسس ضخمة جدا قدروا يوصلوا لتفاصيل دقيقة من مشروع القنبلة الأمريكية. وفي 1949 فجروا أول قنبلة نووية ليهم، وده كان معناه بداية مرحلة جديدة. الرعب المتبادل، كل طرف قادر يمسح التاني، فمحدش يجرؤ يضغط الزر. بعدها دخلت بريطانيا 1952، فرنسا 1960، الصين 1964. وخلال أقل من 20 سنة 5 دول فقط امتلكت أقوى سلاح في التاريخ. ومن هنا ظهر مصطلح النادي النووي، نادي مغلق تماماً. مفيش دخول جديد ومفيش استثناءات لحظة التحول العالمي. لكن الخطر الحقيقي ما كانش في الدول اللي امتلكت السلاح. الخطر بدأ لما دول تانية قالت ليه إحنا لأ؟ لأن لو كل دولة امتلكت سلاح نووي، أي خلاف صغير ممكن ينهي العالم كله. 1968 القفل العالمي. في سنة 1968 اتعملت واحدة من أخطر المعاهدات في التاريخ، معاهدة حظر الانتشار النووي، وقسمت العالم بشكل واضح. دول عندها نووي يساوي مسموح، تكمل دول ما عندهاش يساوي ممنوع للأبد. يعني ببساطة احتكار رسمي للقوة النووية. مصر البداية اللي ما اكتملتش في الخمسينيات. مصر بدأت تدخل المجال النووي مبكر جدا. تم إنشاء هيئة الطاقة الذرية، وبدأ تشغيل مفاعل أنشاص للأبحاث. وكان في تفكير استراتيجي فعلي إن الدولة لازم تمتلك قدرة ردع مستقبلا. لكن في 1967 كل شيء اتغير. حرب ضخمة قلبت موازين الدولة، اقتصاد محتاج إنقاذ جيش محتاج إعادة بناء، وأولويات اتغيرت بالكامل. كان القرار واضح: تجميد أي مشروع بعيد المدى. وبكده المسار النووي توقف تدريجيا. العراق أقرب لحظة للنجاح في السبعينيات. العراق دخل مرحلة مختلفة تماما. تم توقيع اتفاق مع فرنسا لبناء مفاعل أوزيراك. المفاعل كان قادر على إنتاج مواد تدخل في تصنيع سلاح نووي. يعني العراق كان على بعد خطوة واحدة فقط من النادي النووي. لكن في 1981 حدث غير كل شيء. عملية أوبرا 14 طيارة مقاتلة طارت لمسافة طويلة جدا بدقة عالية جدا، وفي دقائق المفاعل اتدمر بالكامل. والرسالة كانت واضحة جدا: مفيش حد هيكمل. ليبيا، اللعبة السرية ليبيا اختارت طريق مختلف، مش علني لكن من خلال شبكة سرية دولية. أجهزة تخصيب تصميمات نووية ومعدات كاملة المشروع كان بيتقدم بشكل كبير في الخفاء. لكن في 2003 بعد تغيرات سياسية ضخمة عالميا وصلت الرسالة: الاستمرار له تكلفة كبيرة جدا. وبعدها مباشرة تم التخلي الكامل عن البرنامج وتسليم المعدات بالكامل تقريبا. سوريا، المشروع اللي اتكشف فجأة في دير الزور، تم بناء منشأة سرية جدا تشبه في تصميمها مفاعلات إنتاج البلوتونيوم. يعني مش مشروع علمي، لكن خطوة نحو سلاح نووي. لكن في 2007 تم اختراق أمني كبير. صور ومعلومات خرجت للسطح، وبعدها مباشرة ضربة جوية دقيقة جدا، تعطيل دفاعات، تشويش رادارات، هجوم مفاجئ، وخلال دقائق الموقع اتدمر تماما. النمط اللي بيتكرر لو بصيت على كل الحالات دي:
هتلاقي نفس السيناريو بيتكرر. مشروع يبدأ يتقدم، يقرب من نقطة حساسة، ثم يتوقف أو يتدمر، مش مرة، مش مرتين، لكن كذا مرة بنفس الشكل. وفي المقابل، في دول دخلت النادي النووي بالفعل: الهند، باكستان، كوريا الشمالية، كل واحدة ليها طريق مختلف. الهند بدأت ببرنامج سلمي وتحول لقدرات عسكرية. باكستان استخدمت شبكة علمية سرية. كوريا الشمالية كسرت النظام الدولي بالكامل. السؤال الحقيقي: ليه نفس السيناريو بيتكرر في منطقة معينة؟ الإجابة مرتبطة بموقع استراتيجي عالمي، مصالح طاقة ضخمة، توازن قوى حساس جدا، وأي تغيير فيه مش بيأثر على دولة واحدة، لكن على العالم كله. النهاية، لو دولة عربية امتلكت سلاح نووي، هل ده هيكون حماية؟ ولا بداية مرحلة أخطر بكتير؟ الإجابة مش بسيطة، لكن المؤكد إن الموضوع مش مجرد سلاح، ده إعادة رسم لخريطة القوة في العالم. اكتب رأيك في التعليقات، ولو وصلت للنهاية اكتب فاهم اللعبة، واشترك في قناة أسرار صامتو، لأن اللي جاي هيفتح أسئلة أخطر بكتير.